صباح الخير عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، صحه جدا ان شاء الله، والله يرفع لنا ربي هذا الوباء ان شاء الله في قرب الوقت ان شاء الله بحول الله. اليوم غادي واحد خرجات للبحر، نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. البرجات عامرين بزاف، إنا مانعين البحوره، نتمنى ان شاء الله يكون شي بحر اللي غادي نستقروا فيه ويخليونا نصيدوا فيه ان شاء الله بحول الله. وها نتوما معايا ودابا البنات هذا البحر ديال المنصوريه حدا الحرس مخيم البحر. حنا يلا غادي نوصلوا ان شاء الله، كنوريكم الطريق ديالو. هذا هو اللي شويه خاوي، والله ما يشدوناش يقول لنا سيروا بحالكم. وها نتوما معايا نتوما البنات، حطينا الكراسه، حطيتي كرسي واحد ممنوع هنايا تحت الكراسه وباراسور. ودابا غنطيبوا الطواجن ديالنا. عندي فيها الطاجين، نتوما نوريكم. عندي فيه الدجاج بصح تكون يبان لكم، تكون الصوره واضحه. عندي الدجاج هنايا ولقامه، عندي الابزار، سكينجبير، خرقوم البلدي، شويه السمن والبصله باش نفاها، والدجاج وزيت زيتون وزيت المائده. ودابا غادي نردو فوق الفاخر يتشحر ان شاء الله. وهانتوما معايا حتى الاخر ان شاء الله بحول الله. البنات ها الفاخر، يلا شعلت الفاخر باش نرد عليه الطاجين. ودابا البنات هذا هو البحر ديال المنصوريه، جيزة الحرس الملكي مخيم. هانتوما كتشوفوا البحر ما فيش الناس، خاوي، انما ممنوع كليا بحوره. هانتوما انا كنعطيكم واحد، كنقربكم لهاد الصوره هذه باش تشوفوا البحر بان ما فيه حتى شي واحد بنادم يلتزم البيوت ديالو. عسى والله يتحدى هادشي، ربي يرفع عنا هذا الوباء يا رب، ترجع المياه لمجاريها ان شاء الله بحول الله، ونعيشوا في احسن الاحوال ان شاء الله بحول الله يا رب يا رب. هانتوما البنات، بنادم ياخذ الحيطه والحذر، بنادم ما يتلاعبش مع هادشي، مع هذا الوباء هذا. غيرنا راه بيناتنا كيدور، ردوا بالكم. هانتوما البنات وهانتوما البنات انا غنديكم في البلاصه ديال البحر، لان كاين هنا الحجر هانتوما كتشوفوا، هذا كله حجر كما كتشوفوا هانتوما، حيت البحر هار بزاف. يلا غادي يعمر هانتوما. هانتوما البنات هذا ولدي الصغيور تا هو كيصيد. هذا البحر غير ديال الصياده، نتوما كتشوفوا ممنوع العومان، مانعين العومان فيه. نتوما كتشوفوا كاين غير الصياده.
من هذا البحر هذا فيه الشرغوف، كاين الدرعي. وهاد السيد هذا راه كيرقي الحوت، هو صيد الحوت. هانتوما راه الحوت في يدو. ودابا البنات ها الحوته شرو. نتمنى ومن بعد البنات ملي تحمرنا الدجاج ديالنا درت عليه الزيتون، بعد غندير عليه بطاطا فريت. وهذه هي الغديوه ديالي. بنات الشكل النهائي ديال الطواجن ديالنا، دجاج بالزيتون وبطاطا فريت. نتمنى الاعجاب ديالكم وبقاو معايا حتى الاخر ان شاء الله. دابا البنات الحوت اللي صيدنا ها هو هذا، دابا غنقيه. غادي بقاو معايا دابا كنقيهم. نتمنى الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم. ودابا البنات من بعد ما سالينا الصياده وريتكم الحوت اللي صيدنا. هانتوما دابا البحر كله خاوي صافي، الناس مشات في حالاتها، مبقاوش بزاف، لا غير شي جوج الناس الصياده. البنات ها البحر ديال المنصوريه في هذا المكان فين جا، ها هو هذا. هنا هذا هي البلاصه ديالو. ومن بعد البنات مسالينا النهار ديال هذا البحر، راجعين في حالنا ان شاء الله. نتمنى هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم، وديروا اللايك، تفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد ان شاء الله. وشكرا على المشاهده. Like a freestyle top off the roof on the new, you know the yacht like a cruise ship. V12 Ferrari, diamonds freezing on my dudes.